C'est des produits sûr qui est dropshipping. Pourquoi? Parce que le produit ده كنعرفو مزيان sûr et certain qu'il est dropshipping. اليوم سوبر ايبيزود غادي نشوفوا ثلاثه ديال لي زوتي كومبليتوم غراتوي فابور ما غتخلصوا حتى شي حاجه باش ديروا سباي ديال لي سيت اللي كاينين في شوبيفاي ويمكن لكم تانسبيريو من لي برودوي ديالهم. الوغ جو دي بيان سانسبيري علاش لقاش ملي كتشد واحد السيت وكتكوبيه كومبليتوم ما كتبقاش واحد لا فالور اجوتي دونك حاول تزيد واحد لا بوتيت فالور اجوتي pour te différencier من الكونكورون ديالك. قبل ما نبداو لا فيديو لي لايك تفرقع ديال اللايك بحال ديما واللي كان مازال ما تابوناش يتابونا. عندي اوسي اون سوبر نوفيل بارابور الناس اللي بغاو يتخيدوا في لي كوتشينغ داخله واحد لا ميزاجور كبيره غادي يكون فيها جوجل ادز اكسبير. بيان سور الناس القدام غادي دوز لهم الابديت اوتوماتيكمون غادي يدخلوا لا بلاتفورم ديالهم غادي يلقاو لي ميزاجور كاملين. دوطخ نوفوتي كبار غادي يجيو اوسي في الفوروم ديال لاموت. دابا نهضر لكم على هادشي دون اون بروشين فيديو. دابا سكي نوز انتريس هو لي زوتي ديال سباي اللي غادي نشوفوا اليوم. القهوه ديالنا تو سي اليوم جبنا كافيولي كابوتشينو ما عرفتش كيبان لكم غادي نمشي نميلو بحال هكا يتكب على الكلافي ونصدقوا خارجين على الكلافي. الوغ ندوزو ليكران. لو بروميير سيت اللي بغيت نوريكم هو myip.ms. الوغ بوتيت غادي تكونوا عارفينو نرجع لكم لاباج داكوي ديالو باش نوريكم كيفاش تخدموه. باج داكوي بحال هكا دايره غادي نخلي لكم كاع لي ليان في لا ديسكريبسيون. غادي تمشي للويب سايت غتكليكي هنايا وغادي تجبد الداتابيز ديال لي سيت العالم كاملين. لافونتاج ديالو سي كو غادي يجبد لك كاع لي غرو سيت اللي خدامين في العالم بيان سور شوبيفاي كاع لي بلاتفورم كاملين. ولكن حنا سكون فا فير في هاد ليبيزود غادي نشوفوا غير لي سيت شوبيفاي. تقول لي علاش غير لي سيت شوبيفاي؟ علاش ماجوريتيرمون جو دي بيان ماجوريتيرمون غادي تلقاهم كيديروا الدروب شيبين. اسكي نوز انتريس في هاد ليبيزود هو الدروب شيبين. سي تري سامبل غادي تجي لهنا وتشوف الهوستر ديالهم. الا غادي نقلبوا على شوبيفاي فوالا شوبيفاي كلهم عندهم لادريس اي بي ديالهم في كندا علاش لي سيت شوبيفاي ايبرجي في كندا. الوغ هنا غادي يبان لك لادريس اي بي ديالهم. شوف لادريس اي بي شحال من واحد كيكون غلط كيسحبوا لادريس اي بي راه كتكتب 950. داك انا كنتفرج واحد الفيلم كنشوف وحدين كيلوكاليزيو واحد التليفون والادريس اي بي اللي عاطينو 950.260 فهمتي. خصك تعرف ان لادريس اي بي كتبدا من زيرو وكتطلع حتى ل 255 علاش كودي سور 32 بيت. ما غاديش ندخل في لي ديتاي كاملين بوتيتر شي نهار سي سا فوز انتريس كتبوها لي في لي كومونتير. دونك غادي جبدنا كاع لي سيت شوبيفاي كلاسي اون فونكسيون ديال لي فيزيت بار جور باسكو لي فيزيت بار جور هما اللي كيعطيوهم لو ران ديالهم الكلاسمون ديالهم. الوغ سون سوربريز myshopify.com اللي هو لو سيت برينسيبال ديال شوبيفاي هو الاول علاش كلكم كتدخلوا لشوبيفاي myshopify.com. ensuite ils sont classés بحال هكا. راه يمكن لك تشوف مثلا هذا. الوغ راه ماشي كلهم كيديروا دروب شيبين برينسيبالمون هاد لي بروميير ما غتلقاهمش كيديروا دروب شيبين غادي تلقاهم دي مارك. دونك هذا كيبيع الحوايج غادي تلقى فاشن نوفا اللي معروف بزاف غادي تلقى جيم شارك حتى هو اللي كنت درت عليه واحد الابيزود. راه الابيزود غنحطو كلكو باغ هنايا. كولور بوب كاع دوك لي سيت المعروفين مي هادو كلهم سي دي مارك عندهم ستوك ديالهم عندهم لي برودوي كيصنعوهم ايتترا. حنا سكي نوز انتريس في هاد ليبيزود هو انا نلقاو دي سيت اللي غادي يمكننا نتانسبيراو منهم. الوغ لي سيت اللي غنقدو نتانسبيراو منهم جينيرالمون غادي كيكونوا كيديروا واحد 500 فيزيتور باغ جور حتى 1000 فيزيتور في النهار. نديرو غوشيرشي وغادي يجبدنا لي بوتي سيت انتر كيمي باسكو بون حتى هادو راه محترمين. كدير 1000 فيزيتور باغ جور راك محترم صافي داك راه كدير شويه ديال لا بوبليسيتي وراه كتبيع مزيان. الوغ نشوفو مثلا لو بروميير فوالا هذا كيبيع لي بيجو. الوغ هكا ما نقدوش نعرفوا واش بيور دروب شيبين او لا كيدير لا مارك ديالتو. تقدر تكون عنده لا مارك ديالتو ولكن هاد لي برودوي راه يمكن لك تلقاهم في علي اكسبريس ودير ا بوبري لا ميم شوز. انت تمشي تقلب على دي برودوي وتانسبيرا ان بو من لا بريزونطاسيون ديالو. سي اون بون بريزونطاسيون بور ان سيت اللي كيبيع لي بيجو. يمكن لك تشوف هكا لي بروميير. سكون بو فير اوسي هي اننا نقلبوا باغ نيش. الوغ مثلا انت تو انتريسي باغ لو غولف بغيتي تبيع دي برودوي ديال الغولف كاين تري تري بون نيش ولكن خصك تكون كتفهم في داك لانيش اللي بغيتي تدخل لها. بغيتي تدخل الفيشينغ بغيتي تدخل الغولف بغيتي تدخل تبيع دي تروك ديال الجيتار بغيتي تبيع شي حاجه ديال القهوه اللي بغيتي ولكن خصك تكون كتفهم ان مينيموم فهمتي. دوكيومون طوا شوف ان بو لي سيت الا كانت تا باسيون سي انكور ميو. عندي بزاف ديال الناس كنكوتشيهم مثلا كيديروا الجيتار كيدير الجيتار كيبيع لي برودوي اللي عندهم علاقه مع الجيتار كيعرف لو بوزوان ديال الكونسوماتور باسكو سي ان بوزوان اللي ديجا تا هو كاين عنده. فوالا نديرو غوشيرشي هنا غاديش يجبد لك اونيكمون هذوك اللي عندهم داكشي ديال الغولف ولكن غادي يجبد لك
اللي عندهم غولف في النون دومين ديالهم. انا نوريك دير راه حيدت داك لو نومبر دو فيزيت باغ جور باش يعطيني كاع لي سيت اللي عندهم علاقه مع الغولف. الوغ نشوف واش كيبيع هذا. فوالا هذا سيمولاتور ديال الغولف. بون هذا ما كيديرش دروب شيبين كليرمون علاقاش سي ان برودوي اللي غادي يكونوا هما صانعينو، راه كتبان لك لا مارك ديالهم. سي ان سيمولاتور باش دير الغولف في الدار. بون سا نوز انتريس با تيلمون، كواكو راه يمكن لك تلقى دي برودوي فريمون لي زوينين هنايا. لا هذوما لي برودوي الغاليين، سا نوز انتريس با. شوفوا هذا، مي هنا غادي يجبد لنا فريمون الكبار، هاد الكلاس الاولين. هذا كيبيع السكن ديال الغولف. لي فيتمون ديال الغولف تري تري انتريسون، فريمون تري تري انتريسون. الوغ نشوفوا حاجه اخرى. بون on va pas faire le tour ديال لي سيت كاملين ديال الغولف. بون مي جو بونس كو tu as compris فين بغيت نوصلك، باسكو لوبجيكتيف ديالنا في هذا الابيزود هو انني نوريك كيفاش تقدر تلقاهم، ماشي ندخلو بقى نديرو كراش تيست ديال لي سيت ولا ندخلو في لي برودوي اون ديتاي. فوالا بون هادو كيبيعوا عاوتاني دوك العصير ديال الغولف. بون on va pas s'attarder هنايا. لي برودوي ديال الصيف حتى هما نديرو السامر، نشوفوا واش يخرج لنا شي حاجه. توسكي مايو لونات وداكشي كامل. شوفوا هذا، هذا كيبيع لي مايو دو بان. راه الا عقلتو كنت هضرت عليهم في ليبيزود اش بونس ديال السيمانه الفايته، عطيتكم دي برودوي غانيون فيهم لي مايو دو بان، هادو كيسيبليو مايو دو بان بور فام اونيكمون. الوغ شنو كاين اخر؟ هذا فرايداي جو بونس. تشوفوا هذا هادو سي دي برودوي اللي هذا سور كيدير دروب شيبين. هذا بوركوا باسكو هاد البرودوي هذا كنعرفو مزيان سور اي سيغتان كيدير دروب شيبين. الوغ هذا سي ان سيت مولتي برودوي، غادي يكون كيتيستي لي برودوي هنايا باش كيمشي كيدير لهم سيت مونو برودوي سبيسيال ليهم. الوغ هادي سي اون تكنيك اللي كدار، ولكن انا بيرسونيلمون ما كتعجبنيش بزاف علاش لو كو ديال لا بوبليسيتي كيكون طالع شي شويه. الوغ دوزيام تكنيك حتى هي تري انتريسونت، اكس باريتو لو سيت ديالو، غادي نخلي لكم لو سيت حتى هو في لا ديسكريبسيون. الوغ هذا كيجبد لك اوتوماتيكمون غير لي سيت شوبيفاي، ما كيجبدلكش لي سيت الاخرين. كيعطيك الديلي ترافيك ديالهم وكيعطيك زعما شحال مكلاسين، وغادي يعطيك لي بيست سيلر ديالهم. الوغ هاد بيست سيلر سي تكنيك فهمتي تري سامبل، كتجي انت في ان سيت شوبيفاي غادي دير له بيست سيلر بواحد لا باليز، ماشي ا تو لي كو غادي تلقى لي بيست سيلر ديالهم. الوغ خصك تعرف ان هاد البيست سيلر هادو راه هما اللي كيقول لك شكون بيست سيلر. صدق كو انت مثلا الا بغيتي تكلاسي لو سيت ان برودوي مثلا عندك في لو سيت بيست سيلر، راه يمكن لك تكلاسي. دونك ماشي اون تكنيك تري تري فيابل باش تعرف فريمون شكون هو البرودوي اللي كيتباع عنده، ا تيتر انديكاتيف وصافي. دوزيام شوز ولا تروزيام شوز هو انك يمكن لك تشوف لي كامباين فيسبوك ديالهم. انا غادي نوريك كيفاش. بون كلاسي بارمي لي بلو غرو سيت، كاين كولر بوب مثلا معروف راه دوبي لونطون كلاسي برومي، كاين فاشن نوفا تا هو معروف بزاف، المهم كاين با مال دو سيت. لي بروميير سيت جينيرالمون سا فا دي سيت ديال الكوزميتيك نورمال، سا مارش تري تري بيان. كما كنقول لكم توجور لا نيش فام سي اون نيش اللي فيها البيع، بوكو دو كونكورونس اوسي مي فيها البيع. هنا يمكن لك تخدم بزاف مع لي زانفلونسور، فيسبوك ادس اوسي، مي لي زانفلونسور كتخدم مزيان هنا. نعطيكم ان اكزومبل مثلا غير بور مونطري كومون سا مارش. اللي سولني كيفاش كدير باش تحل دوزيام اونغلي، باسكو شحال من واحد كيسولني دي كيسيون كوم سا، كنبرك على لاطوش كونترول وكنبقى بارك عليها وكنبرك هنايا باش كيحل لي ان دوزيام اونغلي، عوض ما تبرك ويحل في زعما في لو ميم هذا. ميم سي جو بونس كو هذا كيحل لك في ان دوزيام اونغلي اوتوماتيكمون. الوغ مثلا بون هادو كاع لي بوبليسيتي ديال كولر بوب لي دايزين اكطويلمون. جو تو ليس ديكوفرير بار لا سويت، ما كاينلاش ندخلوا في لي ديتاي. لا ميم شوز هنايا غادي يمكن لك تقلب على دي موكلي اللي غادي يجبدوا لك دي نيش. ليكزامبل ديال توتالو غادي نديرو غولف عاوتاني، وغادي يجبد لنا دي سيت اللي عندهم علاقه مع الغولف. بون شوفوا هذا، غادي تلقاو دي برودوي هنايا اللي كاينين في علي اكسبريس. الوغ شوف باس دو طون ريشيرش باسكو سي تري امبورطون، خصك اوسي تتعلم سادير
الا بغيتي تدخل اون نيش بحال هكا خصك تكون كتفهم فيها شي شويه، كتفهم ان مينيموم في الجولف. بغيتي تدخل الجيتار تكون كتفهم شي شويه في الجيتار، غير باش تعرف تهضر مع هذاك البوبليك ديالك، باش تهضر معاه بلي مو ديالو. ندوزو الوغ جو بونس صافي شنا كلشي هنايا. ندوزو لا ديرنيير تكنيك، هادي سي اون تكنيك تري تري سامبل حتى هي. تخدم جوجل وتجي لك يعرف كلشي غراتوي. لو كود سي ان بوتي كود غادي تهزو، راه غادي نحطو لك لتحت مكتوب. جو بونس كو جو بو ليكرير، لا جو بونس ماشي مشكل. غادي تمشي دير ليه كوبي كولي وغادي تحطو في النافيغاتور ديالك، ومن موراه تكتب لو نو ديال لانيش. الوغ لو كود هو هذا سيت دو بوين. فاصون غنديرو كوبي كولي myshopify.com وغادي دير اسباس وغادي دير موراه السميه ديال لانيش ولا السميه ديال ان برودوي اللي بغيتي تبيع. اكزامبل نديرو غولف عاوتاني، غادي خرجنا اون برينسيپ بحال دابا كاع لي سيت شوبيفاي اللي كيديروا الغولف. ماشي اتو لي كو، علاقاش مثلا الا كان واحد لا مارك سميتها تايجر وود كيبيع الحوايج ديال الغولف، ما غاديش يطلعوا لنا هنايا، علاقاش هو غادي يمشي غادي يجبد لنا غير داكشي اللي كاين في الدومين. تو كومبرون سكو جو دير. مي بون سي اون تكنيك اللي غادي تخليك تقلب ان بو على لي سيت بور لي اسبيوني. شوفوا لو بروميير. الوغ مثلا هذا كيبيع دوك لي ستاك دو غولف، صافي غيتخ ان بو ديفيسيل باش دير هادو دروب شيبين، علاقاش صافي غيتخ دي مارك. ميم سي راه كاين اللي غايبيع هادو، مثلا تجيبو من الشينوا دير لهم لا مارك ديالك تحطهم عندك في شي ديبو في ميريكان وتبيعهم للناس اللي في ميريكان ولا في شي بلاد اخر ولا اللي بغيتي نتايا. مي بون انت كتشوف ان بو لو نيفو ديال لي سيت اللي كاينين باش كتقارن مع لو سيت ديالك اللي كدير انت في داك لو تيم العادي، باش كتبان لك لا ديفيرونس، باش كتقول علاش الكليون كيدخل كيشري هنا وما كيشريش عندي. سي بور بلان دو ريزون، علاش كيكون لو سيت كيبان بلو بروفيسيونيل، غادي يكونوا فيه دي مارك، غادي يكون فيه المهم بزاف ديال الحوايج كي فون لا ديفيرونس. الوغ ما كنقولكش ان الا خديتي ان برودوي سان مارك راه ما غاديش يتباع، نو. لي برودوي ديال علي اكسبريس كيتباعوا حتى هما كيتباعوا مزيان، ولكن انت ملي كدير اون مارك tu vas vendre encore mieux. علاش ملي كتكون عندك ماركه براند غادي تفيداليزي الكليون ديالك وكتعطيه واحد ليماج للبرودوي ديالك. c'est-à-dire que كنبيع هذا البرودوي جو سوي ريسبونسابل دو سو برودوي. دونك فهمتي اش بغيت نقول لك؟ الماركه غادي تعطي واحد لا فالور اجوتي للبرودوي ديالك اي سا تو بيرمي دو فيداليزي. باسكو اليوم مثلا شريت عندي هذا البرودوي عجبك، غادي ترجع تشري عندي برودوي اخر، باسكو هذا هو الماركتينغ هو اننا نشدو الكليون غادي نبيعوا له مره واحده ونبيعوا له الثانيه ونبيعوا الثالثه والرابعه ونبقى نفيداليزيو في واحد البارتناريا غانيون. سيتير كو الكليون فرحان عجبو الحال وانت عاجبك الحال. راه كنت في لا فيديو بريسيدونت غادي نافيشيها لك هنا ديال نتفليكس، فريمون فيديو زوينه بزاف. غادي تشوف ان بو لا مارك ديال نتفليكس كيفاش طلعات. فريمون تري انتريسون باش تفهم البروسيس ديال واحد لا مارك. تعرف ان اون مارك ما كتصايبش دو جور او لوندمان، سا برون دو طون، ولكن ملي كتفيداليزي لي كليون ديالك كيوليو دي زامباسادور ديالك وكيوليو كيدافعوا عليك وكيوليو فيديل لديك لا سوسيتي ديالك. فوالا لي زامي جيسبر فريمون تكون عجبتكم هاد لا فيديو. الا عجبتكم التفرقيع ديال لي لايك بارطاجيوها باسكو سي كيلكو شوز دو كومبليتمون غراتوي. علاش الناس اللي عندهم واحد البودجي ليميتي غادي يمكن لهم يمشيو وبقى يديروا ان بو سباي ديال لي سيت، يشوفوا شنو واقع في انترنت باش يحاولوا يتانسبيروا من لي سيت اللي مزيان. وبيان سور اللي بغى يتقيد في لي كوتشينغ اي كوميرس راه عندكم لو لين dans la description، كتهبط كتكليكي على لو لين كتهضر مع السبور ديالنا اي فون تيكسبليكي كومون سا مارش. لي زامي تهلاو اللي فراتكم، تشاو.